avec la somme dont je dispose, si j'achète 2 CD, il me restera 14 dirhams. Mais si je veux acheter 4 CD, il me manque 18 dirhams. Quel est le prix d'un CD et quelle est la somme dont je dispose؟ بهذاك المبلغ اللي عندي الا شريت جوج سيديات زعما جوج الاقراص غادي تبقى ليا 14 درهم. ولكن الا شريت 4 سيديات راه خاصني 18 درهم. يعني هذاك المبلغ اللي عندي خصو مازال 18 درهم باش نشري 4 سيديات. شنو هو الثمن ديال واحد السيدي، يعني سيدي واحد، وشنو هو المبلغ اللي كان عندي؟ المجاهيل في هذه المسألة عندنا مجهولين، عندنا لو بري دان سيدي وعندنا لا سوم، يعني المبلغ اللي كان عندي. حنا في هذه المسألة غادي نحلوها باستخدام معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. ما غاديش نستعملوا السيستيم راه قلتها مرارا وتكرارا. راه الإطار المرجعي ديال هذا العام قالوا بأن غيعطيو لكم ان بروبليم à résoudre avec équation du premier degré. راه ما بقيتش نبقى نعاودوا الهضره 20,000 مره. ومن بعد غيعطيو لكم ان سيستيم، يعطيكم نظمه اللي غادي تحلوها ا ريزودر. ولكن ومن بعد هذا مثلا السؤال الف، هذا السؤال باء. السؤال باء غيعطيك البروبليم، يعطيك مساله، ولكن هذاك لو بروبليم الحل ديالو هو الحل ديال هذيك المساله اللي درتو قبل. اذا هذا لو بروبليم اللي حطيت لكم، واش حطيت لكم انا ان سيستيم؟ انا حنا خدامين حسب الاطار المرجعي. لو كان ما كاينش الاطار المرجعي قال لك دير اللي بغيتي ودير النظمه، نقول سوا اكس لو بري دان سي دي اي ايغريك لا سوم دون جو ديسبوز. ولكن حنا في الاطار المرجعي غادي نخدموا هذه المساله باستخدام معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد. اذا المجهول هنا هو لو بري دان سي دي et la somme dont je dispose. انا ما عرفتش الثمن ديال السي دي. شنو غادي نقول؟ غنقول سوا اكس لو بري دان سي دي. هذيك لا سوم اللي عندي، دابا هذيك لا سوم اللي عندي غنعبروا عليها بدلاله اكس. لا سوم شحال كتساوي؟ الا شريت جوج لي سي دي، جوج سي دي، دو سي دي، هي جوج سي دي، يعني شحال ديال الثمن ديال السي دي؟ راه اكس وشريت جوج، اذا اثنان في اكس، اثنان في العدد، عدد ديال السيديات في الثمن ديال السي دي. وقالوا بان غتبقى لي 14 درهم. اذا هذيك لا سوم اللي كانت عندي هي الثمن ديال جوج سيديات وهذه زائد هذيك 14 درهم اللي غادي تشيط ليا. جيد. ودابا نشوفوا الحاله الثانيه. Si je veux acheter 4 CD, il me manque 18 dirhams. إذا هذاك المبلغ اللي كان عندي شنو كيساوي؟ كيساوي لي إلا شريت 4 سيديات، يعني 4 في إكس، ولكن il manque 18 درهم. راه خصني مازال 18 درهم. بمعنى هذاك المبلغ اللي عندي أنا نديرها لكم هنايا صوم زائد 18 درهم عاد نشري أنا 4 سيديات. اذا هذيك لا الصوم اللي عندي الا بغيت نشري 4 سيديات راه ما تكفينيش، خصني نزيد ليها 18 درهم. بمعنى ان لا الصوم في الحاله الثانيه هي كتساوي 4 اكس ناقص 18. هذه هي المعنى المونك 18 درهم. اذا 4 اكس ناقص 18. اذا الحاله الاولى لا الصوم كتساوي 2 اكس زائد 14، الحالة الثانية لا سوم كتساوي 4 اكس ناقص 18. عبرنا على لا سوم بدلالة اكس، اون اكسبريمي لا سوم اون فونكسيون دو اكس. إذا شنو هي المعادلة؟ المعادلة هي لا سوم هنا لا سوم. إذا هاد جوج اكس زائد 14 كتساوي لنا 4 اكس ناقص 18 بكل بساطة. هذه هي المعادلة اللي غادي نديرو ليها هذه هي الصياغة ديال المعادلة اللي هي حل ديال هاد المسألة. إذا فوالا نبداو شوا دو نانكوني. معذرة. نقولوا سوا اكس لو بري دان سي دي ليكون اكس ثمن القرص. Si j'achète 2 CD, il me restera 14 dirhams. Alors la somme dont je dispose, إلا شريت جوج ديال لي سي دي غادي تبقى لي 14 درهم. إذا لا سوم هذيك لا سوم اللي كانت عندي شنو هي؟ هي الثمن ديال جوج لي سي دي، وحنا مثلنا لو بري باش باكس. إذا 2 في اكس هكذا أو 2 اكس. il me restera 14 درهم زائد 14. نورمالمون هذا هي لا الصوم، ولكن حنا ما تكتبوش بهذه الطريقه. اذا 2 اكس زائد 14.
الحاله الثانيه الا شرينا 4 لي سي دي il me manque 18 درهم alors la somme dont je dispose المبلغ اللي كان عندي شنو هو الثمن ديال 4 لي سي ديات اللي هي 4 اكس ولكن ناقص 18 حيت راه مازال باقيه ليا خصني 18 درهم باش نشري 4 السيديات. اذا فوالا ولا ميزون ايكواسيون شنو هي هاد 2 اكس زائد 14 كتساوي 4 اكس ناقص 18. اذا غندير 2 اكس ولا ندير 4 اكس ناقص 18 4 اكس ناقص 18 كتساوي 2 اكس زائد 14. ودابا ندوزو للمرحله الثانيه اللي هي لا ريزوليسيون دو ليكواسيون يعني حل المعادله. عندنا 2 اكس بلس 14 ايكال 4 اكس موان 18. بغيتي تجيبوا مثلا 4 اكس للطرف الايسر جيبوها بغيتي دير 2 اكس للطرف الايمن ديوها. حنا نديو هاد 2 اكس للطرف الايمن علاش الا جبتي 4 اكس للطرف الايسر تولي موان 4 اكس 2 اكس موان 4 اكس تعطيك موان 2 اكس. اذا دي هاد 2 اكس للطرف الايمن باش يكون عندك عدد موجب غندير انا هكذا 4 اكس ناقص 2 اكس كتساوي اذا هاد ناقص 18 غادي نجيبها للطرف الايسر غادي تولي زائد 18. اذا غتولي 18 زائد 14 ودابا متساويه قلب. الا كان مثلا عندك تساوي ب راه هي بي كتساوي بكل بساطه. 4 اكس ناقص 2 اكس شحال كتساوي 2 اكس واجيبها كتبها هنايا 18 زائد 14 هي 32. اذا اكس شحال كيساوي اكس مضروب في العدد 2 اذا نقسموا طرفي المعادله على العدد 32 على 2 شحال كتعطينا 16. اذا لقينا اكس كيساوي 16 ديالاش راه اكس كيمثل ثمن القرص لو بري دان سي دي الوغ 16 درهم. دابا نديرو لا فيريفيكاسيون. بور لا فيريفيكاسيون غادي نعوضو هنا في الطرف الايسر وعاوتاني في الطرف الايمن نحيدو اكس نديرو في بلاصتو 16 ونشوفو واش كاين التحقق. 2 اكس بلس 14 يعني 2 فوا اكس شحال كيساوي 16 زائد 14 شحال كتساوي 2 في 16 هي 32 زائد 14 بلس 14 ايكال شحال هادشي 46. عاوتاني نعوضو في الطرف الايمن 4 اكس الوغ 4 فوا 16 موان 18 كتعطي لينا 4 في 16 هي 64 ناقص 18 شحال كتعطي لينا 64 ناقص 18 هي 46. اذا كاين التحقق لان لقينا 46 بحال اذا في التالي غادي نستنتج الثمن ديال القرص هو 16 ولا الصوم اللي كانت عندي هي 2 في 16 زائد 14 اللي هي هذه اللي لقينا هنايا. اذا 46 درهم. وفي التالي نكتب لو بري دان سيت دي 16 درهم et la somme dont je dispose est 46 درهم.